Coucou tout le monde, j'espère que tout le monde va bien, que vous êtes tous en bonne santé. Bienvenue dans une nouvelle vidéo. Nous allons voir aujourd'hui comment déboucher le nez, guérir le rhume naturellement dans un remède maison qui est très efficace et naturel. Pour cela, nous allons avoir besoin de feuilles d'eucalyptus. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على لوكاليبتوس اللي هي نبته فعاله بزاف وزوينه لمحاربه الرواح او نزلة البرد، لا سينوسيت او لا تراكم الجيوب الانفيه. يعني عندها واحد المفعول اللي هو قوي بزاف. هاد الوصفه هذه كنحتاجوا لها هاد يعني هكا قبطه ديال اللوكاليبتوس. كتمشيو للشجر، راه كيكون فين ما، يعني الشجر كيكون غير في الشارع. الحمد لله المغرب معروف بهاد الشجره هذه، كتكون بكثره. كتحيدوا الوريقه، ديروهم هكا في شي طنجره ولا في شي كوكوط، وكتجيبوا هكا واحد الحامضه تقسموها على جوج وتديروا فيها هكا عويدات ديال القرنفل اولا ديال العود، وديروا معها الماء وديروها طيب. اون فوا كتغلى صافي كتبدا تطلق ديك الريحه ديالها. يعني ماشي غير اون فوا سخونه كتحلوا هكا وتزيدوا وجهكم باش ما يتحرق لكمش عاود الوجه. تخليو داك البخار يمشي شويه صافي، وكتبوخوا. كتجيبوا واحد الفوطه هكذا وكتبوخوا باش كيطلع داك البخار، كيطلع لكم الصدر وكيطلع لكم الحلق ديالكم، الجيوب الانفيه ديالكم، باش يعني الا كنتو فيكم الرواح ولا راه مزيانه بزاف. من الاحسن هاد العمليه هذه الناس اللي فيهم الرواح يعني يديروها هكا 3 ايام متتاليه وقبل النوم، يعني قبل النعاس، قبل ما تمشيو تنعسوا تغطاو مزيان بطبيعه الحال. Alors pour info, l'eucalyptus est un arbre qui est originaire d'Australie, qu'on appelle aussi l'arbre du koala. Dans l'eucalyptus, il y a plus de 600 espèces. Celle dont nous parlons aujourd'hui est l'eucalyptus radié, parce qu'il y a l'eucalyptus radié, l'eucalyptus citronné. Donc là, nous parlons de l'eucalyptus radié, qui est très efficace en inhalation. Ça permet de fluidifier les muqueuses, ça dégage les voies aériennes, nasales, ça fait baisser la fièvre, c'est très efficace pour les gens qui ont de l'asthme, les gens asthmatiques. Ça atténue vraiment la toux, ça combat la migraine, est vraiment très efficace pour la sinusite. C'est aussi un assainissant et purifiant pour une pièce en épisode d'infection. Quand quelqu'un est malade, vous aérez, premièrement vous aérez la pièce, vous ouvrez une fenêtre et puis vous laissez les feuilles d'eucalyptus comme ça bouillir tout en dégageant la vapeur. Ça assainit la pièce et la purifie. Vous pouvez aussi utiliser un nébulisateur si vous en avez un. Tout simplement, vous prenez des feuilles d'eucalyptus. Si vous ne pouvez pas vous en procurer comme ça, vous pouvez remplacer par de l'huile essentielle, mais bien sûr sous précaution et sous conseil de votre phytothérapeute. Comme ça, vous les mettez dans de l'eau, dans 1 ou 1,5 litre d'eau. Vous ajoutez un citron coupé en deux avec 5 à 6 clous de girofle. Une fois que l'eau commence à bouillir, eh bien, vous enlevez du feu, laissez un tout petit peu, 2 à 3 minutes, juste un petit peu tiédir. Et à l'aide d'une serviette propre, vous allez inhaler la vapeur qui se dégage de ces feuilles d'eucalyptus. Vous répéterez cette opération pendant 3 jours juste avant d'aller dormir. Ça sera vraiment très efficace. Ça décongestionnera vos sinus, vous irez vraiment mieux, il n'y aura ni fièvre ni toux. C'est très très efficace aussi pour la toux. Et puis pour la migraine, pour les gens qui souffrent de migraine chronique, ce sera pendant 10 à 15 jours. Alors tous les jours avant de dormir aussi, vous faites ça pendant 10 à 15 jours et vous allez voir les résultats, comment votre migraine sera vraiment atténuée. هاد لوكاليبتوس يعني زوين بزاف، عنده واحد الخاصيات اللي هي مطهره. يعني مثلا فاش تسيقوا هكذا الدار وكتبقى راكم عارفين كتبقى ديك الريحه جافيل وداك الشيء، ويكون كلشي مهوي محلول. يعني في النهار هكا فاش كتكونوا كتجمعوا وكديروا الميناج وكتسيقوا داك، من الاحسن هكا تشدوا هكا اما في الكوكوط اولا ديروا طنيجره بحال هكذا وكتغلى غير بشويه عليها، يعني
فوق النار وكتطلق ديك الريحه ديالها هكا ديال هاد لوكاليبتوس هذا مع هاد الحامضه هذه مقسومه على جوج وهاد العويدات ديال القرنفل، يعني كتعطي واحد الريحه زوينه في الدار. وزياده على ذلك يعني كتمنع الوقايه، كديروا الوقايه للدار من انها يدخل لها اي ميكروب ولا، حيت هي عندها كما قلت لكم واحد العوامل اللي هي مطهره اسينيسون. الانسان فاش كيكون مريض يعني بحال دابا مثلا الله يحفظنا كيكون فيه الرواح ولا كيكون ناعس 3 ايام ولا يومين ولا في الفراش ديالو، فاش تشدوا داك الفراش تمشيو تصبنوه اولا تشمشوه وتحلوا داك البيت تهويوه، يعني تحلوا له السرجم ديالو، ديروا فيه هكا واحد 2 جرعه ديال لوكاليبتوس هكذا كطيب. راه دوك لا فابور اللي غتخرج يعني داك البخار اللي يخرج من هاد اللوكاليبتوس هذا راه كيطهر مزيان بزاف، يعني داك البيت غادي يولي معقم، كيعقم وكيطهر. هادشي اللي كاين بالنسبه عاوتاني للناس اللي فيهم الشقيقه، حيت هاد لوكاليبتوس هذا راه يعني على الرواح والسخانه والكحه، راه كيعالج حتى الشقيقه، يعني الشقيقه على المدى البعيد. الشقيقه يوميا ديروا يعني هاد ما خاسرين حتى شي حاجه، يعني الا ما هاد لوكاليبتوس الا ما نفعكم ما غاديش يضركم. دونك يوميا هكذا ملي تبغيو تنعسوا ما يكون فيكم لا رواح لا حتى شي حاجه، واخا ما يكون فيكم لا رواح لا والو، ديروا هادي الناس اللي كيعانيو من الشقيقه. وبحال هكا بحال هاد الطريقه هذه راني كنديرها على ولدي حتى هو راه بحال شويه مخنوق وبغيت نديرها ليه. صافي كديروها وكتمشيو تنعسوا، يعني كما قلت لكم شقيقه على المدى البعيد 10 ايام ولا 15 يوم ان شاء الله ما غتبقاوش الشقيقه كاع تعانيو منها. ولا عاوتاني كاينه واحد الطريقه اخرى، هو انه كتشدي الورق هكاك يابسين وكديريهم كتبخري بهم البخور، يعني بحال هذيك عاود طريقه مزيانه بزاف للناس اللي كيعانيو من الشقيقه. كنتمنى الشفاء لاي واحد، وكنتمنى هذا الفيديو نكون فدتكم به وما نكونش طولت عليكم بزاف. فعلا انا راني كنشارك معكم غير الحوايج اللي هما مفيدين وبالتجريب، يعني ما يمكنش نشارك معكم شي حاجه اللي ما مجربهاش انا، وكنبغي نشاركها معكم باش نفيدكم نتوما. بارطاجيو هذا الفيديو هذا باش تعم الفائده، يعني ناس اخرين يستافدوا. شكرا لكم منين وصلتوا حد هنايا وانتم كتفرجوا، راه كنشكركم بزاف، راه يعني انكم وافيين ومخلصين. خليو لي كومنتير وخليو لايك الفيديو، ما تنساوش اللايك راه مهم بزاف. علاش كنطلب لايك؟ راه ماشي على شي حاجه وانما باش هذا الفيديو ما حدكم كديروا لايك وهذا الفيديو كتطلعوا اليوتيوب لبلايص اخرى، يعني كيتشاف بزاف. وإلا كنتوا اول مره كتزوروا القناه مرحبا بكم، ما تردوش انكم تشتركوا، تضغطوا على زر صابوني وتفعلوا الجرس، راه سي غراتوي يعني فابور ما خاسرين حتى شي حاجه. غادي تتبعوا الفيديو ديالي اللي هي مفيده لكم بزاف، ومازال غنحط ان شاء الله بروشينمون يعني عما قريب فيديوهات اللي هي مفيده. شكرا على المتابعه بزاف والى اللقاء.